السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bonjour tout le monde, معكم Prof Nabil في فيديو جديد. في هذه la vidéo, Inch'Allah, on va entamer une série de vidéos concernant les créances clients. Je vais commencer par l'ordinaire 2011 حيث هو اللي يبان ليا سهل ونقدروا نفهموا فيه بزاف ديال الحاجات. دونك كبداية لهاد لي كريانس أحسن إكزاما كيبان ليا واللي ساهل هو غادي يكون هاد l'ordinaire 2011. في l'ordinaire 2011 غادي نحاولوا نكوريجيو دو كيسيون. La question هي remplir l'état des créances ou la deuxième question هي enregistrer comptablement les écritures relatives aux créances clients. Très bien. Alors, نبداو la question الأولى اللي هي remplir l'état des créances. دونك هاد لانيكس هذا اللي عندي غادي نحاولوا نعمروه. كما قلت لكم اول حاجه كنبدا بها هي كنقرا المعطيات بشويه عليا وكنعرف كل حاجه اشنو هي. الوغ بالنسبه لهاد لونتربريز هادي عندها دي كليون، عندها بدر وحمدي وزهره. هاد بدر كنسالوه 100,800 درهم تي تي سي. انا غنشرح لكم شنو هي تي تي سي من بعد. حمدي كنسالوه 12960 درهم. زهرة كنسالوها 17280 تي تي سي. تري بيان. دونك تي تي سي شنو كتعني؟ كتعني فيها الاور تاكس وفيها التيفيا. شنو هو الاور تاكس واشنو هي لا تيفيا؟ انا نعطيكم اكزامبل. دابا حنايا كوم اونتربريز بغينا نبيعو واحد لا مارشانديز ب 100 درهم. حنا طالعه علينا باغ اكزامبل ب 90 درهم وبغينا نبيعوها ب 100 درهم باش نربحو ديك 10 درهم كوم مارج ديالنا. قبل ما نبيعوا لهاد لو كليون هذا كتقول لنا الدوله ما تبيعوش ليه ب 100 درهم، زيدوا عليه 20% تيفيا ديالي تاكس سور لا فالور اجوتي. داك لا فالور اجوتي اللي درتو نتوما باش وليتو بغيتو تربحوا هذيك 10 درهم، انايا زيدوا 20% من داك الاور تاكس وعطيونا الحق ديالنا حتى حنايا باش نستافدوا من هاد لي زوبيراسيون ديال لي فونت ولا شا، باش الا احتاجيتو شي حاجه في لي ديبونس بوبليك غادي تلقى لي روسيت فيسكال عندنا كثار. تري بيان. دونك هنايا الا قلنا 100 درهم هي لا بار ديال لونتربريز اللي هي اور تاكس، غنزيد واحد 20% اللي هي 20 درهم ديال التيفيا. يعني بشحال غنبيعوا حنايا لو كليون ديالنا؟ غادي نبيعوا ليه ب 120 درهم تي تي سي. يعني اش كتعني التي تي سي؟ كتعني فيها لا بار ديالي اللي هي الاور تاكس ديال لونتربريز وفيها لا بار ديال ليطا اللي هي لا تيفيا ديال 20%. دونك الا قريت تي تي سي سا فو دير كو هاد 100,800 شنو فيها؟ فيها لا بار ديالي ولا بار ديال الدوله، فيها الاور تاكس اللي هي لا بار ديالي وفيها لا تيفيا اللي هي لا بار ديال الدوله. دونك كاع هادو راهم تي تي سي. تري بيان. نمشي لا بروفيزيون 2009. شنو كتعني هاد لا بروفيزيون 2009؟ كتعني بلا انا في 2009 كنت شاك في بدر غادي يدي ليا 50,400 درهم. الشك ديالي ديال لي زونتربريز كيكون بازي على بزاف ديال لي زيليمون. نعطيكم اكزامبل. هو هاد بدر هذا ما بقاش كيجاوب في التليفون ديالو ولا الي اون فاييت ولا المهم كاينين بزاف ديال لي ريزون اللي غادي يخليو لونتربريز يكون عندها ان دوت او باغ لو برينسيپ باغ ريسبي دو برينسيپ دو برودونس اللي كيكون في لا بروفيزيون اللي هو كيقول لنا الا بانت لكم شي بيرت اللي هي بروبابل لاطونت قيدوها سو فورم دو بروفيزيون، ولكن الا كان لو غان لاطون ما كنقيدو والو. دونك باغ ريسبي دو برينسيپ دو برودونس شنو كندير؟ كنشد هاد 50,400 وكنحطها في البروفيزيون. ريغلومون 2010. الريغلومون هو الخلاص. حنا في البدايه ديال العام كنا كنسالوه 100,800. في الوسط ديال 2010 ولا المهم شوف امتى عطانا هاد 72,000 درهم عطاها لنا. دونك غادي نبقاو نسالوه داك الفرق ما بين 100,800 ناقص 72,000. ردوا معايا البال. هاد لو ريغلومون راه الي توجور اون تي تي سي، ديما فيه الاور تاكس وفيه تيفيا، ما عمرو يكون اور تاكس. هو ديما الا عطاوكم ريغلومون الي اون تي تي سي.
تري بيان. اوبسيرفاسيون 2010 هنا كيعطيوكم اشنو لونتربريز اشنو بان ليها في 2010. بان ليها بلا بدر غادي نقدروا نخسروا معاه 30%، بان ليها بلا حمدي غادي يمكن غادي نرجعوا غير 65% من لا كريونس، وبان ليها بلا زهره سي ان كليون انسولفابل سيتادير دات لينا الفلوس ومشات. تري بيان. نبداو دابا نعمروا لانيكس ديالنا. لانيكس ديالنا اول حاجه كنشوف هاد لا كريونس فين كاينه في لو 1 بحال هادي و تي تي سي. دونك هنا غير غادي نعاود نفس لي مون كاملين طلبوا مني بحال نعاودهم سيغ، نقول لهم بلا راه في 2000 في البدايه ديال 2010 ها شحال كنا كنسالو هاد لي كلي. لو ريغلومون كاين واحد اللي عطانا الفلوس هو بدر، لي زوطخ ما عطاونا والو دونك ما غادي نديرو والو. تري بيان. ندوزو دابا لو سولد. شنو هو لو سولد؟ لو سولد هو شحال باقيين كنسالو هذاك لي كليون اللي عندنا من بعد ما عطاونا الفلوس، شحال باقيين كنسالوه. تري بيان. شوفوا معايا دابا في الكالكولاتريس. دونك غادي نجي غناخد غادي نقول 100,800 هادي مالها؟ هادي سي تي تي سي ناقص 72,000 اللي عطانا بدر، كنا كنسالوه 100,800 وعطانا 72 حتى هي تي تي سي. دونك هاد 28,800 اللي غتخرج ليا هنايا دونك حتى هي تي تي سي. دونك هذا هو لو سولد تي تي سي، يعني فيه لاباغ ديالي و لاباغ ديال الدوله. هنا لو سولد اللي طالبين مني هنايا طالبينو اور تاكس. دونك بويسك طالبينو اور تاكس دونك انا شنو غادي ندير؟ غادي نقسم على 1.2. ديما فاش يكون عندي تي تي سي ونبغي اور تاكس كنقسم على 1.2. فاش كيكون عندي الاور تاكس وكنبغي تي تي سي كنضرب في 1.2. دونك شحال غتخرج ليا؟ غادي تخرج ليا 24,000. دونك شنو هي هاد 24,000؟ هاد 24,000 هي شحال بقينا كنسالوه ولكن غير اور تاكس، يعني غير لاباغ ديالنا. دونك الا دابا ضربنا في 1.2 باش نرجعوا للتي تي سي، دونك تي تي سي الوغ تي تي سي هو 24,000 هو لي اور تاكس ملتيبليي باغ 1.2 غادي نرجعوا ل 28,800. دونك هاد 28,800 اذا نقصناها من 24,000 اللي هي لاباغ ديالنا، شنو غيخرج لنا؟ غيخرج لنا لاباغ ديال الدوله. دونك لاباغ ديال الدوله اللي هو ديالي وديال الدوله اللي هو تي تي سي 28,800، لاباغ غير ديالي 24,000 اللي هو الاور تاكس 4,800 درهم اللي هي لاباغ ديال الدوله. دونك غادي تعطيني لا تيفيا. تري بيان. الوغ نمشي دابا لا بروفيزيون 2009 ديجا كاينه عندي 50,400. كنمشي دابا لا بروفيزيون 2010. في لا بروفيزيون 2010 كنطبق واحد العلاقه. شنو هي هاد العلاقه؟ هي لا كريونس اور تاكس ملتيبليي باغ لو طو اللي كيعطيوني في لوبسيرفاسيون ديال نفس العام اللي كنخدم فيه انا. الوغ نطبق العلاقه ديالي. لا كريونس اور تاكس اللي هي 24,000، هاد 24,000 هادي راه هي لو سولد اور تاكس، سيتادير حتى خلصنا وقسمنا على 1.2 عاد خدمنا بها multiplié par قالوا لنا لونتربريز استيم بيردر 30%، يعني تيبان ليها بلا تقدر تمشي ليها 30% من هاد لو سولد هذا من هاد لابار ديالنا. دونك فوا 30 sur 100 ايغال 7,200. دونك 7,200 هي لو دوت ولا لا بروفيزيون ديال لونتربريز فيزافي ديال بدر في 2010. دونك بدر يمكن غادي دي لينا من هاد 24,000 غادي دي لينا 7,200. اي بيان. دونك حنايا بدر باقي شاكين فيه، دونك يقدر يخلصنا هادشي راه غير شك غير دوت. الا كنت انا باقي غير شك دونك لا بيرت ما غادي يكون فيها والو. امتى كنعمر هاد لا بيرت هادي؟ غير الا داليا صافي ديفينيتيفمون الفلوس ديالي كما غادي يوقع لينا مع هاد زهره، حيت قلنا سي ان كليون انسولفابل. الوغ دابا البروفيزيون القديمه كنت شاك 50,400 وليت شاك 7,200. دونك لا بيرت هبطات، وقلنا لا بيرت فاش كتهبط كنديروها في الغوبريز.
وكنمشيو كنديرو داك لو مونطون الكبير كنقصوها من المونطون الصغير كما كنا كنديرو في لي فيديو ديال لي تي بي و لي تي في بي. حاولوا ترجعوا ليهم باش تعرفوا لي نوسيون و لي كاب بوسيبل اللي عندنا في لا بروفيزيون. تري بيان. الوغ نمشيو دابا ندوزو لا لين الثانيه ديال لو كليون حمدي. حمدي كنسالوه في لو 1 2010 12960 ما عطانا والو في 2010. دونك لو سولد غادي نخدمو عادي ما غنقصش، غادي ندير 12960 فوالا مقسومه على 1.2 ديريكتومون غادي نلقى 10800 هي شحال باقي كيتسنى ولكن بلا باغ ديال لونتربريز شحال باقي حنا كنسالوه باردون. الوغ 10800 هي شحال لونتربريز باقا كتسال حمدي فوالا. الوغ ندوزو دابا لا بروفيزيون القديمه ما كايناش، ها هي ما كايناش فوالا، بقات لينا غير لا بروفيزيون جديده. شنو قلنا لا بروفيزيون جديده؟ هو ديما لا كريونس اور تاكس جديده ملتيبليي باغ لو بورسونتاج اللي تيعطيونا. دونك فين هي لو سولد جديد؟ لو سولد جديد هو هذا 10800 دونك ملتيبليي باغ لو طو. غير هو اجي نقراو هنايا لونتربريز اسبير ريكوبيري 65% دو لا كريونس. لونتربريز كيبان ليها بلي غترجع 65%. حنا ما كيهمناش شحال غنرجعو، حنا اللي كيهمنا لا بروفيزيون سي لا بيرت اللي غتمشي لينا. دونك هنايا بحال بياج ديما فاش تلقاو هاد ريكوبيري ريكوفرمون راه هنا ما كنخدمش بهاد لوطو اللي كيعطيوني ولكن كنخدم ب 100% ناقص هذاك لوطو اللي كيعطيوني ناقص 65%. سيتادير كو غادي تمشي ليا 35% هو لوطو باش غادي نخدم. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير لو سولد اور تاكس 10800 ملتيبليي باغ 35 مقسومه على 100. دونك ردوا البال فاش يكون عندي استيم بيردر كنخدم بلوطو اللي عاطيني، الا قال لنا اسبير ريكوبيري ما كنخدمش بهاد لوطو، كنخدم بديك لا بارتي باش نوصل ل 100%. دونك انا شاك غادي دي ليا 3780 3780. لا بيرت انا باقي شاك فيه هنا في 2010 دونك باقي ما دا ليا والو ديفينيتيفمون دونك يوغا با دو بيرت ريال فوالا. و بويسك لا بروفيزيون قديمه ما كايناش ولا بروفيزيون جديده كاينه سيتادير عندي كونستاتاسيون يعني اول مره غنكتشف بلا حمدي غادي يدي لي الفلوس دونك غادي تكون عندي بروفيزيون دوتاسيون ديال 3780. ندوز دابا لعند الكليون لو ديرنيي كليون اللي هي لا كليونت زهره. تري بيان دونك غندير لا ميم شوز غادي نخدم دونك 17280 اللي هو تي تي سي وكنعاود كنقول بلا راه تي تي سي هو لا باغ ديالي وديال الدوله وبالنسبه للاورتاكس هو لا باغ غير ديالي ولا باغ ديال الدوله هي لا تي في. دونك غادي نقسم على 1.2 باش نلقى الاورتاكس اللي هو 14400. دونك 14400 هو اللي غادي نكتب في لو سولد 14400. تري بيان. ندوز دابا لا بروفيزيون القديمه ما كايناش، ها هي في المعطيات ما كايناش هي هذه. والبروفيزيون الجديده قالوا لنا كليون انسولفابل سيتادير هاد لا كليونت هذه دات لينا فلوسنا ديفينيتيفمون دونك يوغا با دو دوت يوغا با دو بروفيزيون صافي ولا كلشي واضح وباين. الوغ دابا لا بيرت اور تاكس. لا بيرت اور تاكس هنا غادي تبان علاش حيت داك لا كريونس اللي كنسالو هاد لا كليونت زهره ولات غيالمون مشات دونك كنمشي كنهز هذيك 14400 اللي كنت كنسالها هي اللي كنحط في لا بيرت. وبويسك ما كاينه لا بروفيزيون قديمه لا جديده ما غادي تكون لا دوتاسيون لا ريبريز. الوغ ندوزو دابا لا كيسيون الثانيه اللي هي انريجستري كونطابلمون لي ريغولاريزاسيون ريلاتيف او كريونس كليون. نبداو بالدوتاسيون ريبريز. عندي ريبريز عند بدر وعندي دوتاسيون عند حمدي والزهره ما عندها لا دوتاسيون لا ريبريز حيت ما عندها لا بروفيزيون قديمه لا بروفيزيون جديده سيتادير جات ودات لي فلوس قبل ما نشك فيها. تري بيان. دونك هنايا كانت 50400 ولات 7200 يعني نقصات لا بروفيزيون. غنجي نكتبها هنايا في اللي بالي ديمينيسيون دو لا بروفيزيون دو كليون بدر فوالا
وغادي نكتب لو مونطون ديال لا ريبريز 43200. فوالا 43200. ندوز دابا عند حمدي ما كنتش شاك فيه العام اللي فات ووليت شاك فيه هذا العام، سيتادير حتى لهذا العام غادي عاد جا. دونك هذا سي ان نوفو كليون و دونك بويسك اول مره غنشك فيه، دونك سا سري اون كونستاتاسيون. غادي نكتبها هنايا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون دو كليون حمدي، وغادي نكتب لا دوطاسيون اللي عندي 3780. 3780 كنكون ساليت لي زيكريتور ديال الدوطاسيون وديال. الوغ ندوزو دابا ليكريتور دو روكلاسمون. ليكريتور دو روكلاسمون كدار لي كليون اللي كانوا عاديين ولينا شاكين فيهم. دونك بحالاش الا لاحظتوا معايا بدر كنا شاكين فيه العام اللي فات وشكينا فيه حتى هذا العام، دونك هذا ديجا سي ان كليون دوتو. حمدي ما كناش شاكين فيه ويلاه ولينا شاكين فيه، دونك هذا سي ان كليون اللي يلاه ولا كليون دوتو، يعني غادي ندير ليه الروكلاسمون في هذا العام. زهره ما كناش شاكين فيها كاع ودات لينا فلوسنا، دونك مشات قبل ما نشكو فيها. دونك شكون هو لو كليون اللي غندير ليه الروكلاسمون اللي يلاه شكينا فيه؟ هو لو كليون حمدي. دونك نتوما فين ما تكون عندكم لا بروفيزيون القديمه ما كايناش ولا بروفيزيون الجديده كاينه، هذاك لو كليون كتهزوا ليه لو تي تي سي ديالو وكديروا ليه هاد ليكريتور هذا. الوغ شنو غادي ندير؟ كنهز لو تي تي سي، انا كنعاود فيها كنهز لو تي تي سي هي باش كنخدم الروكلاسمون. كنهز لو تي تي سي وكنكون ساليت هاد ليكريتور ديالي ديال لو كليون حمدي ودرت ليه روكلاسمون، سيتادير ما كانش مشكوك فيه ولا كان غير كليون عادي ولا كليون دوتو. و الوغ دابا غنديروا ليكريتور ديال لا بيرت. هاد لا بيرت هي اللي بقات لينا، دونك هي اللي غادي نديرو دابا. وخليت لكم انايا لي دو زيكريتور اللي ممكن ديرو في هاد لو كا ديال لا كريونس ايريكوفرابل ولا لا بيرت ايريكوفرابل. دونك غادي نشرح لكم كل اكريتور امتى كدار وغادي نحاولوا نختاروا ونشوفوا اشنو هو لو كا اللي عندنا ولا في هاد ليكزامبل هذا. عندنا هاد ليكريتور هذه اللي هي كريونس ديفونو ايريكوفرابل مع ايتا تي في فاكتوري مع كليون. بويسك اون انولي ان كليون، يعني حنايا باقي دالينا فلوسنا وما شاكينش فيه، دونك انوليناه بكليان، يعني ماشي دوزناه الكليون دوت ولي تيجي عاد دالينا فلوسنا. دونك فيما تشوفوا هنا كليون سيتادير هذاك اللي دالينا فلوسنا ما عندوش اون بروفيزيون اللي هي قديمه وما عمري شكيت فيه. وبالنسبه لهاد بيرت سور كريونس اي ريكوفرابل، شوف لانولاسيون اللي كانت ديال كليون دوتو ولي تيجي، سيتادير هذا اللي دالينا فلوسنا في هاد لو كا ديجا شاكين فيه، يعني ديجا عنده اون بروفيزيون قديمه. دونك هنا كنمشيو لو بوين اون كومون اونتر هاد لي دو زيكريتور هي كنمشيو عند لو كليون اللي دالينا فلوسنا. فين هو لو كليون اللي دالنا فلوسنا؟ هو هاد زهره هذا، حيت هي اللي عندها هاد لا بيرت، حيت هي الكليون انسولفابل. دونك هاد الزهره هادي واش ديجا انا شكيت فيها؟ لا، دونك ما عندهاش اون بروفيزيون قديمه. دونك شنو غادي ندير؟ هو غادي نختار هاد ليكريتور الاولى هي اللي قلنا كنديروها في لو كا ديال ما شاكينش ودات لينا الفلوس. كانت عندها بروفيزيون قديمه كنا غادي نديرو هادي. الو شنو غادي ندير في الكريونس دوفونو اي ريكوفرابل؟ ديما كنحط الاورتاك اللي هو 14400. بالنسبه لا تي في، دونك لا تي في غنحسبها عندي 14400 جو في لا ملتيبليي بار 0.2 ولا 20%، غادي تعطيني 2880. 2880. الوغ بوغ لو تي تي سي اللي غنحط في الكليون عندي جوج ديال لي ميثود، سوا نشد هاد 2880 ونزيد عليها 14400 الى كما قلنا شحال من مره راه التي تي سي هو لابار ديال الدوله ولا بار ديالك، دونك غادي يكون هو 17280. ولا كندير هاد 14400 ملتيبليي باغ 1.2 باش نلقى لو تي تي سي. عندي جوج ديال لي ميثود اللي بغيت نخدم بها، 17280 وكنكون ساليت لي زيكريتور كاملين. دونك نعاود نفكركم، عندي
هذا اللي دا ليا فلوسي. الا كانت عنده اون بروفيزيون قديمه كندير هاد ليكريتور الثانيه، الا ما كانتش عنده لا بروفيزيون القديمه راه كندير هاد ليكريتور الاولى كما هاد لو كا ديالنا في هاد ليكزامان اوردينير 2011. دونك جو فو سويت بون كوراج، الله يسر الامور. ما تنساوش سبسكرايب، لي لايك، راه هادشي كيموتيفيني انايا باش نزيد ندير دوطخ فيديو. بارطاجي لي فيديو افيك لي زامي ديالكم. دونك الله يسر الامور ان شاء الله اون نوغا دو بون نوت. وكما كتعرفوا الشعار ديالنا شنو هو؟ هو نهار الامتحان الوطني ان شاء الله ما غاديش الا شفنا لي فيديو راه ما غاديش تكون شي مفاجأة.